السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومع فيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو الصراحة غيكون زوين وغيكون spécial بالنسبة ليا، لانني غنتلاقى بالصديقه ديالي، صديقه العمر اللي شحال من عام دابا ما شفتهاش، تقريبا نقول لكم شي 5 سنين ما شفتهاش. الصراحة عزيزه عليا بزاف. المهم تواصلنا مع بعضياتنا بواحد المشقة، الصراحة هي اللي تواصلت معايا، بقات كتقلب على النمرة ديالي حتى لقاتها، وكنا كنتواصلوا مع بعضياتنا ولكن ما شناش بعضياتنا، شاءت الظروف. ان شاء الله اليوم غنمشي عندها. كانت جات من العمرة وكانت توفى لها الاخ ديالها، الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين. المهم هاد السيدة هادي انا راه باقا حدا الدار، باقي كاع ما درتها marche، كنهضر معكم من الطوموبيل. المهم هاد السيدة هادي نعيمه، سميتها نعيمه، صاحبتي الصراحة ونعمه الصحبة. يعني اش غنقول لكم، هذاك الشيء اللي دارتو معايا خوك وما يديروش معاك في هذا الوقت هذا الصراحة. يعني كانت وقفت معايا بزاف وكانت عاونتني بزاف، يعني كانت واحد الظروف اللي صعيبة صعيبة صعيبة، بين قوسين الظروف اللي راه دائما كنقولها لكم. ملي كنت جيت من البلاد، يعني كنت دوزت واحد الفترة في البلاد كنت فيها 3 سنين، ووقعوا شي مشاكل، وقعوا شي حوايج اللي هما خايبين، واضطرينا ننزلوا الكازا. نزلنا يعني بدينا من ال zéro، يعني zéro من تحت ال zéro كيف كنقولوا بدينا. واللي لقيتها في جنبي واللي وقفت معايا هي هاد السيدة هادي. انا غنشوفها، لا بغات تبان معايا راه غتبان، ما بغاتش المهم واخا نسجل غير الصوت ديالها. الصراحة عزيزه عليا بزاف بزاف بزاف، وكنت كنتمنى زعما ولو شحال هادي كنت كنتمنى زعما نتواصل معاها ونشوف، حيت هي وقعوا لها ظروف وانا وقعوا ليا ظروف، هذاك الشيء علاش تقطع التواصل. ولكن الحمد لله هي بقات كتقلب على النمرة ديالي حتى لقاتها، هذا هو المهم. لقاها نجم الدين كيقول لي ماما انا حيت بنت ختها هي اللي دخلت عند نجم الدين الفيس وشافتو وهداك الشيء. المهم التواصل تم على ايد نجم الدين، وعيطت ليا مسكينه وداك الشيء. الصراحة زعما انا كنهضر معاكم وفيا البكيه دابا، وحق الله العظيم مأثره بزاف فيا البكيه، لان الصراحة شحال هادي ما شفتها وتوحشتها، وغنتلاقاو في واحد الظروف اللي ماشي زوينة بزاف. هي دابا توفى لها الاخ ديالها، يمكن ما كاملاش، يمكن حتى شي 15 يوم دابا، وما كانوش دفنوه هنا في كازا وداك الشيء. يعني مهم مشاكل، ولكن ورغم هذا الشيء هذا كامل ان شاء الله غنتلاقاو وغنجلسوا ان شاء الله ensemble. المهم خليكم مع هذا الفيديو، نتمنى اللي باقي ما اشتركش في قناتي يشترك، اللي باقي ما بارطاجاش يبارطاجي ليا القناة، les likes ديالكم والله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا. عرفتي راه كنهضر معكم وانا مرتبكه، لان راه مده ديال 5 سنين ما شفتهاش، والله قسما زعما كيبقى فيك الحال على شي انسان كيكون مزيان وكيتقطع التواصل بينك وبينه، ولكن الظروف هي اللي كتحكم على الواحد. يلا خليكم مع هذا الفيديو وفرجه ممتعة. المهم البنات انا وصلت عند نعيمه صاحبتي اللي قلت لكم 5 سنين ما شفتهاش. انا وصلت عندها ولقيتها تبارك الله موجده ليا الطبلة ال goûter ما شاء الله، الله يحفظها هي وحياه. حياة هي باقا نعقل عليها ملي كنسمع نعيمه، والله القسم لا كنهضر معكم دابا والذكريات نهار على نهار كنتفكر هذاك الشيء اللي دوزنا. الصراحة والله زعما دارت لي واحد الاستقبال زوين، عرفتي شحال تعانقنا وما سخيناش من بعضياتنا، وحق الله العظيم هي غتبان معايا دابا. المهم هنا مسكينه راه وجدت الطويبله كويس ديال اتاي والعصير وحليوات، الله يخلف عليك نعيمه، الله يقوي الخير. يلا البنات انا معكم دابا مباشرة ومعكم صاحبتي نعيمه اللي هضرت لكم عليها. زعما ونعمه الصحبة كي قلت لكم راني 5 سنين ما شفتهاش، 5 سنين وكثر. نجوى كضحك، قلت لكم 5 سنين ما شفتهاش، وسبحان الله العظيم لاقاتنا دابا الصدفة. اني جالسة معاها صاحبتي راه ولات حاجة، الله يثبت لك العمر ديالك وان شاء الله الله يسهل لك في وليداتك يا ربي ويشافي لك الوالدة ديالك. الصراحة عرفتي شنا بعضياتنا، ما التعناق والتمطميط ما نعاودش لكم زعما واحد اللحظة كون صورتها لكم والله حتى تبكيو. الدراري كيصوروه هما كيضحكوا، عرفتي راه باش نديروا هذا الفيديو كاع مقاد خاصكم تشوفوا ما وراء الكواليس. هاد الصقعه ديالها ما بغاش تسكت من الضحك، خاصكم تعرفوا نعيمه راه كوميديا من درجه اللي تقول في سيسات رمضان. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحتكم مزيانه؟ الله يجعل ربي يحن عليكم ويسر لكم الامور يا ربي. واليوم عندي نهار كبير الصراحة والله العظيم. جات عندي صاحبتي وحبيبتي وليداتها. الله يكبر بك ان شاء الله، ما تكونش اخر زيارة ان شاء الله. ضروري غتجي وغتجيب معاك حياة حتى هي ان شاء الله. ان شاء الله نجيو عند المحمدية، نخرجوا ندوروا ونتساراو ان شاء الله، وترجع المياه المجاريه كيف كانت ان شاء الله بحول الله. يخليكم خيركم صحيحتكم. عرفتي راه اش غنقول لكم البنات، والله القسم الموت ديال الضحك، كنتشكروا اياماتنا. المهم انا بغيت نقول لكم على حسب البنات اللي كانوا كيسولوني شحال هادي كيفاش كريمة بديتي ال domaine ديال الحلوى، كيفاش بديتي، ها هما البدايات ديالي. حنايا كنتشكروهم انا وصاحبتي، كنا كنصيبوا الفقاصه نعيمه وكندوروا على المدارس الحمام، كنا كندوروا على الحماحم وعلى المدارس على صحاب ال tapisserie غير باش يشريو من عندنا وباش يشوفوا ال qualité ديال الخدمة اللي كنخدموا. كنأكدوا. انا صاحبتي كتقول لي باقا عاقلة، كتقول لهم وكلشي على النظافة وكلشي على النقاء وال qualité زعما. هذاك كندوروا داكشي وكنجيبو ناكلو حنا وليداتنا، كنجيبو ناكلو حنا وليداتنا. اللهم لك الحمد زعما هذاك الشيء كاع اللي كنخسرو، واخا كندورو زعما نوريو السلعة ديالنا وكنوريو زعما شنو صايبنا، ولكن في الاخير ما كيشري من عندنا حتى شي واحد. في الاخر كناكل حنايا، ما كيشري من عندنا الحمد لله حتى شي واحد. وكنرجعوا هذاك الشيء للدار وكنتقاسموا بيناتنا. والاغلبيه البنات كنا يعني مع بعضياتنا، اغلبية كانت كتبات عندي، كنت كنبات عندها. والصراحة نعيمه اش غنقول لكم البنات، دابا غنهضر معكم بالمعقول نجم ندير بلا ما نضحك، قسما بالله زعما كون ما هاد السيدة هادي وقفت معايا في واحد الظروف اللي انايا الصراحة في هذوك الظروف كنت كان هادشي عمرني ما قلتو في القناة ديالي، ولكن غنقولوا لكم دابا. واللي بغى فيديو بالتفصيل ممل خليوه لي في commentaire، والله سنعاود لكم كلشي ما عنديش مشكل. مادام انا تلاقيت بصاحبتي دابا ورجعت ليها ورجعت ليا ورجعت المياه المجاريه كي كنقولوا، يعني ما عنديش مشكل نعاود، ما عنديش مشكل. الازمات اللي طحت فيهم شكون اللي وقف معايا، ما لقيتش من غير صاحبتي هذه اللي كتشوفوا دابا. الصراحة هي اللي لقيتها معايا، كانت كتوقف معايا، كانت كتوكل ليا تصور ولادي، كانت كتغديني كتعشيني، ماشي واقف. لا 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 ماشي لا، انا الصراحة انا ما كانش عندي باش نوقف معاها باش نجيكم الصراحة، حيت النهار انا اللي جيت من البلاد من العروبية قلت لكم راني كنت ساكنة فيها 3 سنين، ونهار اللي جيت انا من البلاد هي اللي لقيتها مسكينه قدامي. اول مرة غطلع عليا مسكينه، غطلع عليا لقاتني مفرشه حصيره، قالت انا نعيمه مفرشه حصيره في الدار، ما عندي لا مخاد مع فراشي كله اللي هي في البلاد. يعني خرجنا في واحد الوضعية اللي خايبة بزاف وكانوا مشاكل خايبين، ومسكينه هي اللي وقفت معايا مسكينه. عرفتي تصوروا وقفنا مع بعضياتنا الصراحة. لا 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 نعيمه لا لا، هادشي خاصهم يعرفوه الناس، باش صعيب باش تلقى شي صحبه بحال هكا، يا راه صعيبة البنات. تصوروا انا بنتي ما لقيتش باش نقيدها في المدرسة، ومسكينه هي اللي قيدتها لي في المدرسة. ماها كان عندها اول عام كان عندها التحضيري وما عنديش باش نقيدها، وقالت لي شوفي، قالت لي بنتك من ولدي، قالت لي انا اللي غنمشي نقيدها. قسما بالله لا ولدي ما كانت عنده لا شكاره لا الحوايج، دخلت المدرسة هي اللي مسكينه مشات كساتو ليا. زعما واحد الظروف مرينا منها صعيبة بزاف. سمحوا لي ونقول لكم البنات قسما بالله الا ما كانتش عندي درهم باش نشري ولادي خبزه، اغلبية كنت كندير لهم البصله ومطيشه. ها نجم الدين كيصور فيا دابا الا كذبت، كنت كندير لهم بصله ومطيشه في الخبز باش نسكتهم من الجوع، باش ما نخليش ولادي بالجوع. ومسكينه هي كانت يعني عارفه الوضعية ديالي من اتى لزيد، ومسكينه تصوروا الغدا في الوقيته ديالو وال goûter مسكينه طيب البطبوط دهنوا ليا بالعسل الحر بالزبده وتجيب ليا العشاء حتى هو تجيب ليا مسكينه. عرفتي حتى من ال dessert كنا كنخرجوا انا وياها مسكينه وكتقداه ليا زعما لواحد الدرجة. راه واخا نعيا ما نعاود لكم شنو دارت معايا هاد السيدة هادي. انت كنت معوضاني على بزاف د الحوايج صراحة. لا نعيمه زعما الواحد يوقف معاك في هاد الظروف بحال هكا يا راه صعيب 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 بزاف. عرفتي دوزت انا واحد العام دوزتو قاصح ملي جيت من البلاد، دوزت واحد العام واحد الميزيريه، ما لقيتش شي واحد اللي ينقذني ولا اللي يوقف معايا ولا يوكل لي حتى ولادي، ما لقيتش. الراجل كانوا مشاو ليه ال client ديالو، كانت الظروف خايبة، يعني لقى واحد الخدمة على قد الحال باش كنخلصوا الكرا، يعني واحد الظروف اللي خايبة دزنا منها. ولكن الحمد لله لقيت واحد الجاره ولقيت واحد الاخت اللي ما ولداتهاش ليا امي من كرشي، لقيتها في هاد السيدة هادي اللي كتشوفوا معايا. قلت لها واش تباني معايا في الكاميرا، قالت لي اختي نبان معاك بكل فرح. هادشي ما بغيتش نطول عليكم، هادشي غير مقتطفات من داكشي اللي دوزات معايا هاد السيدة والوقفه اللي وقفات معايا. زعما عمرني انا نعيمه اختي نسى خيرك وحق الله. عرفتي اي وحده تلاقيتها كنقولها لها، كنقول لها زعما واحد السيدة ها دارت معايا وها دارت معايا. انا توحشتك وكنت كنحلم بك وحق الله. حتى انا حلمت بك شحال من خطره، والحمد لله ربي ما خيبناش وتجمعنا. في مجمع ديال الخير ان شاء الله. وهاد الدخلة راه قليله في حقها، راه حقاش عندي شي ظروف اللي شوية صعيبة. قلت لهم، قلت لهم راه يلاه توفى الاخ ديالها وكانت جات من العمرة، يعني الحمد لله. وما كنتش في الدار، جيت مع قد للدار تهدرني وصافي. هادشي اللي غنقول لكم، اللي خطيكم واللي عندها شي صاحبه وكانت مع مزيان تمسك فيها بيديها وبسنانها. الحمد لله الحمد لله. دابا حنا راه عرفتي ما نقولش لكم خالقين واحد السعادة واحد الضحك، كنتفكروا داكشي اللي داز عندنا، الكواليس بزاف، كواليس مع الزلطه، كواليس مع الزلط، كل الحياة زوينة الصراحة والله العظيم. عرفتي داكشي اللي دوزنا زعما الحمد لله. وفي العواشر كانت جات العواشر عقلت، مشينا خدينا 5 دراهم ديال اللوز، 5 دراهم ديال الكركاع، المهم خلقنا السعادة وضيتنا وعوشرنا صحة. ايوا الحمد لله الحمد. المهم سمحوا لي على صوتي راه شوية ضارني. فرجه ممتعة ونعيمه، شكرا لك. شكرا شكرا، الله يسعدكم صحيحتكم طول عمركم. وانا فرحانة اليوم عندي جات عندي صاحبتي واختي وهي وليدات، الله يخليكم صحيحتكم. شكرا، يلا نتلاقاو. جمدي نهز لك التمر ديال الحج، نهز لك الباروك، قول بسم الله وقول الدعاء هذاك الشيء اللي تمنيتيه بخاطرك. بسم الله. نجوى هاك كنت باغا نهز نعطيك. المهم هذا التمر ديال السعودية، نقولوا شي دعاء في خاطرنا داكشي اللي تمنيناه. المهم البنات انا يلا دخلت للدار. المهم صاحبتي عطاتني مسكينه شوية ديال البخور هنايا، شوية ديال العود، هادشي ديال العمرة اللي جابت معاها الله يعطيها صحيحتها. هي الصراحة دائما كتعطيني العود الصراحة، يعني ملي كنا زعما مع بعضياتنا في هذاك الوقيته وداكشي دائما كتعطيني العود تبارك الله، عندها زوين كتجيبو زوين. هاد المرة خليتها مخليه ليا حقي وعطاتني التذويقه ديال التمر على حسب ما حس ما مشاتش معانا وحمد. التمر ديال الحج صافي. وهنايا جمعت شوية الماء هادشي ديال التخربيق حقاش ما كانتش معانا راكم عارفين مع المدرسة. وهنايا عطاتني قرعه ديال زمزم ولكن كلها تهرقت ليا، حليتها وما سديتهاش مزيان الصراحة. هادشي اللي بقى منا باقي كاع ما دقنا منه ولكن كله مشى تهرق كامل صافي. وهنايا لقيتها مسكينه جايبه ليا التسابح وهداك الشيء الباروك. الصراحة هي مسكينه هاد العمرة زعما ما دوزاتهاش على خاطرها، لان مع خوها كان مريض وداك الشيء الله يرحمه. اي والله يرحمه ويجعل ليه مغفرة الذنوب. المهم غندوز دابا نشعل ليا البخور، ضروري ما نبخر الدار بهذا البخور هذا. والعشاء راني ما دايرة ليهم والو، مشى نجم ندير غير يجيب لنا ساندويشات. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم غندوز نبخر بما جا نجم الدين ونشارك معكم ساندويشات عاديين اللي غيجيب. ودابا غندوزو اهم حاجة هي البخور، غنهزو شوية وغنزلو هنا نشمو ريحه البخور. عاد غنديرو واحد الطريف ديال العود، نديرو هذا. المهم حنا باقيين جالسين في بلاصتنا، كلينا في بلاصتنا باقي كاع ما تحركنا. نجم الدين مشى جاب لنا الساندويشات وجا. ايوا نبخركم شوية بعدا، تستاهلوا البخور. شوفوا يديا مع البخور كي ولاو فيا، ما نوض نجبد المعلقة عكزت. هذا هو البخور اللي لقيته دايرة في الدخلة ديال الدار، زوين الريحة ديالو فن فن. هاك احمد تبخر هاك باش نبخر راجلي ونرجع معاكم. ودابا غندوز ننزل هاد الطريف ديال العود ونبخر احلى واغلى متتبعات ديال كريمة من قناة يوميات كوكونات. تستاهلوا لا الناس الجداد ولا الناس القدام، كلشي يستاهل هاد العود هذا تبخروا به. كون كنتو غير قدامي كون بخرتكم. ها نتوما ها هو العود عاد طلق مزيان. ها نتوما تبخروا ليا مع راساتكم صافي. وهنا نجم الدين راه جاب لينا العشاء باش غنتعشاو. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم، شاركته معكم من الصباح حتى العشية. مشيت عند صاحبتي تهلات فيا وتفكرنا الذكريات الجميلة، وان شاء الله فيما غتجيب الفرصة ان شاء الله تكون معايا ونبقى نوريها لكم ودير معايا هكايا فيديوهات اللي يكونوا خفافين وظرافين. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله نخليكم بخير وعلى خير، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، وبسلامه عليكم.